لا ينعكس كما قلنا سابقا إلا بحضور النور، والنور في جوار جموم الظل تمثل في ثلاثة أدوار، أفسحت لظل الشاعر أن يتجلى، وولدت خطابا شعريا واضحا للهوية، وهي الذات، الوطن بما فيه المدينة، والمرأة الحبيبة. فالضوء الأول الذات يعكس حقيقة، وهي أن هذا الظل يتداخل مع عادتية الشاعر ويؤرقه بغية الحفر في عمقه والامتداد كما يقتضي الجمهور. يقول الشاعر: ظلي أيا ظل دمي كيف تغشاني وما بي منذ بدء من كسر دمع ومن ألم، أنام وظلك في أحشائي يمص نور عيوني ورائي وبي من الظلال ظلالك ما تئنه الجبال. إنه حوار يؤنسن فيه الشاعر الضبابية صورة أيضا لمأساة الذات. يقول: بين ضفاف الغسق الثاوي في الأعماق يحاورني الجموم عن شمس هاربة من كف السماء ومطر تصلب عند الهموم، فأمسى يا أيها الغسق هذه مدينة الثكلى أبوابها موصدة والربيع فيها ولى، أيها الغسق ها أنا ذا مصلوب على جدار دافرة مخترئة. تتدخل في هذا النص الأنا والمدينة، فيصبح صوت الشاعر متحفا بصورة المدينة. إننا أمام لوحة تجريدية خطوطها الأنا والمدينة ودلالاتها الانحصار والتشظي، في حين يبقى الوطن والذي انعكس في ظل الشاعر من خلال نصوص تناولت خاصة قضية الحسيمة الضوء الأقوى الذي أثار جنون الظل، فتناهت صرخة الشاعر المتمردة الهازئة من الانكسار والهزيمة مع وضع الوطن. يقول: اقتلع زفرة من فؤادي والقي بها في متاهات الجب، انحر على مذبحة الرغبة قرابينك، فجبال الريف تعي أنني ما يهمني نتف ما تبقى من ريشي، فصقيع الليالي الجامدات استوطن في حلق المدينة فلم يعد يخيف جلدي صوت الجلاب. الضوء الثالث الذي شكل ظل الشاعر وعكسه هو المرأة أو الحبيبة، حيث احتلت هذه الأخيرة مساحة واسعة من الخطاب الشعري في الديوان، وكانت معادلا موضوعيا للمشاعر الذاتية للشاعر من رغبة في الحياة من جهة وإحساس واعتراف بالهزائم الفادحة من جهة أخرى، هذه الهزائم التي أسدلت ستارا بين الذات والحياة. بتتبعنا لخط الحب في جنون الظل نجد أنه عرف حركة تحول بين الفصلين الأول والثاني اللذين خصصهما الشاعر للحبيبة، حيث نجد صورة الحبيبة في الفصل الأول حضرت محملة بدلالات استدعاها التماس كما أشار إلى ذلك الأستاذ محمد الوردي، مع ما فردته عبارة أفاطم مهلا لامرئ القيس من تمثلات لدلالة تمنع الحبيبة والانصياع لذل العاشق لأوامر القلب. إنها صورة تنطبق أكثر على تجربة البدايات في الحب. هذه الحبيبة يخاطبها الشاعر فيقول: أريدك مطرا يطهرني مني ويغرقني فيه، علني أسمع أجرسك تغتال خيول العتمة في ذاكرتي، أريدك عاصفة تجتثني وترمي بي خارج يومياتي وشروخ ذاتي.